من الأصدقاء، فصديقهم يقلهم: صاحب وخيك حيل وببيته زرته، شو تسوي إذا عالباب غمزت لك أخته؟ الصديق رقم 1 يقول: صحبان خوش زلام وانا اخترتهم، مستورة كلش زين اعرف بختهم. الصديق رقم 2: مو بس ادنق الراس حتى اعمل عيون، بس لا صديق يقول هالصاحب يخون. الصديق رقم 3: رأسا ادنق الراس فشلم نخيها، وثق لو زليخة تصير ما اغمزلها، رجل على ذيك الدار اقطع مشيها، خاف ان توازين الروح واخذ حكيها. الصديق رقم 4: افتر ودير العين وبقلب ضمها، مو مثل بعض الناس يفضح امرها. الصديق رقم 5 يقول: الزمها يم الباب، الزمها يم الباب واصمتها بوستين، وما هتها الا تصيح هذا الولد زين. صديق رقم 6: ما تغمزت حداك، ما تغمزت حداك اخت الاخو الزين، يمكن شوية تراب طبلها بالعين. الصديق رقم 7: بعيون حطي زاب لو صدت لها، واحسبها خيت تصير وانا من اهلها. الصديق رقم 8: امشي العتبة باب واتفل عليها، واضرب اخوها نعال واقول له ربيها. الصديق رقم 9: اشلحها انا العين، اشلحها انا العين لو دارت بهاي، شنو الملح والزاد ما غزر وياي. الصديق رقم 10: اروح لها واسد الباب، اروح لها واسد الباب واغطيها، اخت اخوي شلون انظر عليها. الصديق رقم 11: بالعين اصد للقاع وامشي برهاتي، ما كان شفت الصار واذكر خواتي. الصديق رقم 12: غمزت لك اخته شلون وانت شفتها، عينك على البيبان لازم شلتها. الصديق رقم 13: افتر ودير العين وبقلب ضمها، مو مثل بعض الناس يفضح امرها. الصديق رقم 14: عشرة عمر وياه خي وصديقي، للغمزة ما هميت امشي بطريقي، تدريني صاحب زين ما خونك بهاي، وللصحبة فدوة روح تدريني وفاي، اضحك ودنق الراس وامشي على نيتي، اخت اعتبرها وطاب انا على بيتي. الصديق رقم 15: شلون ادري غمزة تكون ما شايل العين، مدنق فتحت الباب شا غمزة منين، تغمز تذب حجاب ما دير بيها، عين على عين القاع ما صد عليها. الصديق رقم 16: تغمز اخيت شلون لا حشاها، يمكن تراب وطار وبالعين جاها.